30 بوفيه افطار خلال 30 يوم، هذا رح يكون برنامجي بشهر رمضان الكريم. طبعا هالمرة انتم رح تقيموا الاكل، قديش سعر البوفيه، شو الاكلات اللي بقدموها، وشو بيجي مع البوفيه. اليوم نحن بمطعم جوري الشام بمدينة جازنكيرشن. السلام عليكم. الطاجن اللي هو باذنجان زهرة، هذا من المقبلات، بطاطا حارة، ال crispy والنجت، طبق شيخ المحشي واللبنية. عندنا هون الباستا عود باشا او عساكرو، كبه هي اللوحة الفنية اللي عندنا موجودة هون، اليالنجي، الجوانح المشوية، نزلت باذنجان، رز ابيض صيادية مع الرز ريدس مع الرز الاصفر، دجاج بالكاري، رز باللحمة مع خروف. الطبق الاساسي اليوم خروف، اعلناها حرب علينا وعلى اعدائنا، خروف مع السمن العربي بالفريكه مع الحلويات. بالنسبة للاسعار، البوفيه هي 35 على الشخص العادي، من 13 ل 3 سنين هو ضمن 13 اورو. حجز معروف عبارة عن رقم للواتس، هو تواصل واحد. عبينا وحدة هاي يعني عليك شو. خلص، هاي هي الوجبة الأساسية، طبق اليوم. طبق اليوم بتغير الطبق ليش؟ هلا كل يوم نحن في عنا منيو معين جديدة او بس نحط لك كمان معه هذا الرز، لانه هذا الرز الرز باللحم الغنم كمان، هذا رز طيب. خلص يلا خلينا نجرب. الله أكبر.